هذا ايه؟ هذا حد المخبر. هذا حرام. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. استغفر الله العظيم. كم؟ الربع اللي هيبدأ؟ ثلاثة. اهو معاه عبد الله، اهو معاه. ثلاثة الربع اللي هيبدأ. اللي هيبدأ ولا اللي بدأ؟ اللي احنا فيه؟ بأبصارنا وقوتنا. ايش فيك؟ ايش فيك؟ ايش فيك؟ انا شفت؟ ما عرفت انا ما عرفت. Allah jaba ko tori, Allah jaba ko tori, Allah jaba ko tori, Allah jaba ko tori, Allah jaba ko tori.